بكم في new vlog. خاوه والخواتات كالعادة. خوتي البلاصة اللي ما على باليش وشنوها، والله غير خرجت هكاك، خرجت باش نخرج. Let's go to ما على باليش. خوتي راني وصلت ل Green Park، انا رايحة لواحد ال museum شباب. فالعام اللي فات رحت ليه بصح لقيته مغلوق. هذا الشهر قريت بلي راه مفتوح للجميع. خفت عند الباه ويقول لي عطيني الدراهم. Green Park هاوليك، وانا رايح direct باش نروح لهذه parce que ماشي بعيد على Green Park. ف la dernière fois كي جيت من هذا الطريق grave عجبتني، classe هذا الطريق، classe بزاف، classe بزاف، classe. هذا ودخلت وراه مفتوح للجميع. نبداو من هنا، نبداو من اللوحات. خوتي انا نحب الرسم، نحب الفن، نحب كلش. So هذه هي الرسمة الاولى. ما على باليش، والله ما على بالي وشي معنى. So الا كان معنى حاجة واحدة اخرى انا راني نشوف كيما نتوما. So هذه شابه، حبيت. طيروا، yes يطيروا. ايه كي تمسها تطير، تيو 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 تيو. كان يشوف هذا الابداع، سبحان الله، اللي باغية نولي نرسم. والله شوفوا هذيك شنو، هذا صح فن، هذا صح فن، هذا صح فن. وهادو بزاف، شوف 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 شوف، شوفوا les détails، les détails، سبحان الله. خالتي كاين تحت ولا ما فقتش؟ My God. Holy moly. سبحان الله، بزاف ما شاء الله، سبحان الله، les détails تاع les détails. يا الله، زجاجة كاين ما يفهموا غير اللي الرسم. ما باليش لا راكم تشوفوا كيما انا، بصح انا نشوف صح الابداع، ما يبانش مليح في الكاميرا، بالحبر je pense. تخيلوا المسها تكسر، هولي قادرة شحال تباع. هذه ما عجبتنيش، اللي ما تعجبنيش هي اللي غالية. شوفوا كي تمسوها طير، قلت لكم انا باغي نطيرهم كاع، بصح حشمت حشمت بهديله. تقوليش الدراهم تاعهم. هذا وشنو هو؟ لا عارف شنو هو، شكون يترجم ليه انا وشنو هادو؟ باغية نعرف، باغية نعرف انا. ان شاء الله يكونوا حاجة مليحة برك. دراهم لا لا تقدروا تمسوها هكا. ها شفتوا؟ Wow حبيت ركتم كامل كامل تحركوا. راسكم منا شفنا كلش وكان طالعين، كملنا هذا ال museum. دوك نشوف شنو نديرو ثاني. Bye bye. كنت نتمشى في امان الله نلقى عرس مورايا. Oh my God, I'm excited. هاكا تشوفوهم مورايا، عرس على الملأ، شابين. حشمت نخزر، حشمت نخزر. هذا وين دخلت خوتي، هاولي ال map تاع Green Park. انا وين راني؟ انا 2,000 years later. راني حابة نروح لهنا Queen Victoria. خلاص راني هنا، تما نلخص ونديرها، نشري coffee ونروح باش ما نغادري، بس القرا بعيد. البلاصة نموت عليها، شوفوا، oh my God، سبحان الخالق، شغل جايين الشجر شغل دايرين هكا. هي جبت فراشية نحطها ونقعد هنايا. ونقول لكم الحاجة اللي ما نحبهاش، كي نجي وحدي كاش شكون يصورني. صح ما نتصورش، ما عندي حتى فوتو شابه شغل نبوستيها. Like هو يساعدني ال bras selfie تاعي، شغل كي نحب نتصور هكا من البعيد ولا نقدر نديرو ونصور عادي. يا وي قرب، خفته والله لا خفته. انا نخبي شي كلتي déjà دالي بزاف. خوتي نط داك السنجاب حاوزني، رغم انه عطيت له ياكل باغي يزيد parce que خفت. انا ما على باليش ولا يقدر يسرق لي تليفوني ولا déjà تليفوني راه في خطر. تارا، شوف شحال شابه شابه، قولوا صح شابه. راهم دايرين كاش événement parce que راني نسمع دربد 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 دربد. دخلت ما قدرتش نزيد 2 ثواني parce que الغاشي. هاي bye. كان شكون يصورنا هنا، يصورنا هنا. شوفوا شكون جات عندي. انتي راهم يتبعوا فيا هاك. يما هربت من السناجب جو هذا. يا ربي خلاص روحي بعديني، روحي روحي، لا يتبع فيا خلوني. شت. خاوتي شوفوا كش راهم يتبعوا فيا، شوفوا شوفوا شوفوا. والله الا بديت نمد لهم هادو وندم. يتبعوا فيا خلاص كملوها لي. خلاص بح بح بح، خلاص بح، خلاص بح. شوفوا هاد ال lac شحال شباب كيما تاعنا تاع الهامة. اختي شبعت صاحبتك الهيه ما خبراتكش. مناظر هنا بزاف شابة. كل واحد البلاصة عزيزة عليا بزاف، راني حابة نروح اليوم ان شاء الله ولا كتب ربي. شوف هاد الناس ان شاء الله برك نلقاهم. خاوتي على بالكم راهم يطيحوا الورق تاع الشجر شغل في الخريف. Oh my God، راهم دايرين واحد الاجواء بزاف حبيت. عاوتاني طلعت في line. والله مانيش مأمنة باللي راني نمشي في الطريق اللي كنت نمشيها بزاف، like بزاف من الخطرات وانا نمشي هاد الطريق ونلعب الالعاب اللي راهم لهيه. غادي نشري. ها شوفوا واش عندهم، عندهم les tartes، عندهم المحاجب، مسمن، كلش. والله لا حسيت روحي في الجزائر، والله لا حسيت روحي في الجزائر. كاع اللي يقولوا هنا جزائريين، اللي يبيعوا جزائريين، كلش جزائري. حتى الراحة راحة الراحة راني فيها. في وحدة محاجبة ناكلها وبعدين كبيرة. ايه انا نقسمها لي، يعطيك الصحة. سمحولي سمحولي سمحولي، صح ما كاش كيما كوني مع ولاد بلادك هكا في نفس الاخر وتحسي بالامان. سمعتوا يا الجزائريين شغل ارتحت automatiquement. ما فيني شريت les tartes واني رايحة ان شاء الله كليت المحاجب ان شاء الله يا ربي ويكونوا في الدار. وصلنا للمسقي. انا قلت نشفى على واش نخزر، بصح ماشي نشفى على الطريق للدار. بدات تتلف، بدات تتلف. وما عايشين في building هكا ابيض، بصح وين ما ندري. ماشي هنا. فاش فقت بلي راني في الطريق الصحيحه، هذه الشجرة عرفتها، une photo مع امير فيها. خاوتي درت اتصال بصديق، بصح الصديق ماكو ماشي يرفد. وانا بحرت. بعد الاتصال بصديق، هاد الطريق الطويلة كامل اللي مشيتها، كي درت هاد الدورة لقيت هذا les fleurs blancs، عرفت بلي انا صحيحه. هذوما les fleurs blancs نشفى عليهم بزاف، تما هذه هي sûr sûr sûr. الحمد لله رحت لهذيك الدار وقصرت معاهم، لا غير الناس بزاف هايلين، ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يحفظهم. like ما قدرتش نفيلمي معاهم of course، وهذا ما كان.